السلام عليكم، مرحبا بكم في أول درس على لوريزون تريفازي أو لا سيستيم تريفازي. هاد السيستيم تريفازي هو واحد السيستيم أتخوا غوندور سينيسويدال. هاد السيستيم مكون لنا من ثلاثة ديال لي فاز. عندنا الفاز الأول والفاز الثاني والفاز الثالث والنوتر. هنا كنلاحظوا أننا نقدروا نميزوريو جوج الأنواع ديال طونسيون. عندنا نقدروا نميزوريو ما بين الفاز والنوتر أو لا نعبروا ما بين الفاز والفاز. نقدروا نميزوريو ما بين الفاز الاول والنوتر ونسميوه في ان، اولا الفاز الثاني والنوتر ونسميوه في دو، اولا الفاز الثالث والنوتر ونسميوه في 3. كذلك نقدروا نميزوريو ما بين الفاز الاول والثاني وهذا ونسميوه اي 12، اولا الفاز الثاني والثالث نسميوه اي 23، اولا ما بين الفاز الاول والثالث ونسميوه اي 31. هادو اذا كنميزيريوهم ما بين الفاز والفاز، وهادو كنميزيريوهم ما بين الفاز والنوتر. وحتى عندنا جوج الانواع ديال الطونسيون، يعني كل واحد خص تكون عنده واحد التسميه. اول نوع هو ما بين الفاز والنوتر هو طونسيون سامبل. طونسيون سامبل، هاد الطونسيون سامبل كيكون ما بين النوتر والفاز. وعندنا في ان و في دو و في 3، يعني في ان كتساوي في دو كتساوي في 3 كتساوي بصفة عامة هي في. علاش متساويين؟ حيت عندنا واحد السيستيم تريفازي إكيليبري دو ميم فالور إفيكاس. عندنا النوع الثاني هو طونسيون كومبوزي. طونسيون كومبوزي، هاد الطونسيون كومبوزي علاش سميناه طونسيون كومبوزي؟ حيت متكون لينا من جوج ديال لي بوتونسييل. يعني عندنا اي 12 كتساوي لنا اي 23 كتساوي اي 31 كتساوي لنا بصفة عامة هي اي. قلنا حيت متكون لينا من جوج ديال لي بوتونسييل غتكون عندنا اي 12 كتساوي في ان موان في دو، كذلك اي 23 تساوي لنا في دو موان في 3، u 31 تساوي لنا في 3 موان في 1. هذا فيما يخص لي طونسيون ديالنا. الا بغينا نديرو واحد البريزونطاسيون ديال طونسيون اون فونكسيون دو طون، بحال اللي غادي نشوفوها في الاوسيلوسكوب، غادي تكون عندنا بحال هكا. هذا لاكس ديزوردوني يكون كيمثل U، وغتكون عندنا هذا U، هذا T، يعني طونسيون اون فونكسيون دو طون. غادي يبدا لينا الفاز الاول، غادي يبدا لينا من هنا. ماشي نديرو هاد لي ديالنا. الفاز الاول غادي يبدا لينا بحال هكا. هنا هذا الفاز الاول. دابا غادي نبريزونطيو الفاز الثاني. وقبل ما نبريزونطيو الفاز الثاني، عندنا هنا من لهنا لهنا، من هنا حتى لهنا، هذه كنسميوها تي. هاد تي كتساوي لنا هي 360 درجة، يعني دورة كاملة ديال الالترناتور. اذا الا شدينا واحد التي وقسمناها على 3،
شنو غادي تولي تعطينا هي 120. يعني الديفازاج اللي كاين ما بين الفاز الاول والثاني والثالث هو 120 درجة ما بين كل فاز وفاز. اذا هذيك 120 هي 2 بي سيغ 3. هنا دابا غادي نشوفو، هنا عندنا 6 ديال الشريطات، الا قسمناهم غادي تعطينا هنا جوج ديال الشرطات. اذا الفاز الثاني ديالنا غادي يبدا لينا من هنا. اذا غنعبروه بحال هكا، نرسموه بحال هكا. هذا هو دابا غادي نبريزونطيو الفاز الثالث. قلنا اننا من لهنا لهنا كاينه 2 بي سور 3، ومن هنا لهنا كذلك عندنا 2 بي سور 3. يعني هذا الفاز الاول، جينا لهنا الفاز الثاني غنديرو واحد 2 بي سور 3 من هنا حتى لهنايا، وغادي نبداو نرسمو الفاز الثالث. نبداو بحال هكا. هذا هو الفاز الثالث. اذا هذه في 1، هذه في 2، هذه في 3. عندنا هذا طونسيون الاول، هذا طونسيون الثاني، هذا طونسيون الثالث. كنلاحظوا ان هاد لي طونسيون كاملين عندهم دي فازاج ديال 2 بي سيغ 3. يعني وهذه من هنايا عندنا هي في ماكس. الا بغينا نعرفوا لي طونسيون اون فونكسيون دي طون، كنعرفوا ان في ماكس هي هذه في ماكس كتساوي في افيكاس فوا الراسين دو 2. اذا الا بغينا نجبدو طونسيون اون فونكسيون دو طون، شنو غادي نقولو؟ غادي نقولو ان عندنا في دو تي، يعني في ان دو تي كتساوي لنا هي في ماكس فوا سينيس اوميغا تي زائد واحد في. حنا ما عندناش هذيك في، حيت بدينا من الزيرو، يعني حنا بادين من هنا، هذا هو الزيرو، يعني مازال ما عندناش واحد ديفازاج. يعني هذيك في ما غاداش تكون، غادا تكون كتساوي زيرو. غادي نشوفو دابا في 2. في 2 هي في ماكس فوا سينيس اوميغا تي زائد في. هذيك في عندنا هي 2 بي سيغ 3. يعني الديفازاج اللي بدا من هنا لهنا هذا هو الديفازاج اللي ما بين الفاز الاول والفاز الثاني. هذاك الديفازاج هو في غادي نسمي، يعني غيكون عندنا زائد 2 بي سيغ 3. 2 بي سيغ 3 هي هذه. هنا ما درناش هذاك الديفازاج حيت هنا عندنا كيساوي الزيرو. هنا عندنا ديفازاج عليها درنا هذه 2 بي سيغ 3. كذلك عندنا في 3، يعني طونسيون في 3 اون فونكسيون دو طون هي في ماكس فوا سينيس اوميغا تي زائد في. هذيك في قلنا هنا هي ما بين الفاز الاول والفاز الثاني والفاز الثالث. يعني هنا عندنا 2 بي سيغ 3 وعندنا 2 بي سيغ 3 واحدة اخرى. يعني غنجمعو هاد الاولى مع الثانية غتعطينا هي 4 بي سيغ 3. نقدو نكتبوهم بصيغة تانية اللي كتستعمل في الكومبلكس بزاف. غنقولو في، يعني في ان هي في بصفة عامة في، يعني في ماكس
مع 0 دوغري. كذلك عندنا V2 كتساوي لنا هي V. عندنا الديفازاج قلنا ديال 2 بي سيغ 3. 2 بي سيغ 3 هي 120 درجة. عندنا V2 كذلك هي V 120 و 120، يعني هاد 120 الأولى مع 120 الثانية هي 240. نقولو 240 درجة. هذا V3. هاد الصيغة هادي كتستعمل في الكومبلكس بزاف. دابا غادي نشوفو العلاقة ما بين V و U، يعني ما بين V و U. حنا عارفين أن V و U مديفازيين ب120 درجة، يعني حنا نرسموها على هاد الشكل هذا. عندنا هذا هو V1، عندنا هادي V2، هادي V3. يعني هادي V1 V2 V3. ما بين V1 و V2 عندنا هادي هي U12. هاد U12 إلا جينا يعني هادي هي الزيرو أولا النوتر. إلا درنا واحد الإسقاط غتعطينا واحد الزاوية قائمة هنا، يعني هاد الزاوية قائمة ديال 90 درجة. هنا عندنا حنا 120. 120 قسمنا على جوج هنا تعطينا هي 60، يعني 60 درجة. نسميو هاد النقطة أو، نسميو هاد النقطة أش، يعني هاد النقطة اللي كاينة في الراس نسميوها أش، وهاد النقطة نسميوها أو. كنلاحظو أن المسافة ما بين أو أش وهنا يعني كاينة أو أش كتساوي جوج المرات، يعني هاد عندنا الأولى وهادي الثانية. إذا إلا جينا نكتبو طونسيون ديالنا 12 بهاد أو أش، شنو غادي نقولو؟ غادي نقولو أنها كتساوي جوج أو أش. وكذلك عندنا واحد الحاجة، عندنا أور، عندنا الكوس ديال في كيساوي لنا أو أش على في، يعني المحاذي على الوتر. حنا دائما الكوس ديالنا هو المحاذي على الوتر، يعني أو أش على في ان اللي هي أو أش بصفة عامة في. قلنا أنها كتساوي في لأننا في واحد سيستيم تريفازي إكيليبري. عندنا أو هي جوج ديال أو أش، وعندنا هنا إلا جبدنا أو أش من هاد العلاقة هادي هي أو أش كتساوي في فوا كوس في. عندنا إلا شدينا هاد العلاقة هادي هي وعوضناها، هنا هاد أو أش عوضناها في هادي هي، في هاد أو أش عطاتنا هي أو كتساوي جوج في هاد في كوس في، يعني جوج في كوس ديال 30 درجة اللي هي هادي، حيت حنا تنتعاملو مع هادي هي ديال 30 درجة اللي هي جوج في كوس ديال 30 درجة هو جذر 3 على جوج. غتمشي لينا هاد جوج مع هاد جوج غتبقى لنا هي أو كتساوي في فوا جذر 3. هادي هي العلاقة ديال أو اللي كتجمع ما بين أو و في. كذلك إلا بغينا نجبدو في من هاد العلاقة غنقولو أن في هي يعني في كتساوي أو على راسين دو تخوا. واحد المثال، إلا مثلا في شي تمرين عطاونا واحد الريزو تخيفازي ديال 380 فولت. هاد 380 كتعني لينا هي أو، يعني طونسيون كومبوزي. وإلا بغينا نجبدو
طونسيون سامبل غادي نخدمو بهاد العلاقة هادي هي اللي هي في كتساوي لنا U على الراسين دو 3 كتساوي لنا هي 380 فولت على الراسين دو 3. إلا حسبناها غادي تجينا 220 فولت، يعني هاد 220 فولت هي اللي ما بين الفاز والنوتر. هذا الطونسيون كومبوزي اللي ما بين الفاز والفاز. كاين شي تمرين قدو يعطيوكم مثلا ريزو تري فازي، هذا ريزو تري فازي 220 فولت مع 380 فولت. هنا عندنا 220 فولت يعني الصغيرة فيهم هي طونسيون كومبوزي يعني هي في، وعندنا الكبيرة هي U اللي هي طونسيون كومبوزي، وهذه في طونسيون سامبل. دائما الكبيرة هي طونسيون كومبوزي والصغيرة طونسيون سامبل. هنا غادي نكونو سالينا أول درس ديال تري فازي. إلى درس آخر إن شاء الله، إلى اللقاء.